الحسين المفرس ميثم الكربلاء وانا خادم عمي. لا تنظن هدينا ماتت هي القماه، لا تنظن هدينا ماتت هي القماه، هي ماتت من طيحت يم النهار، هي ماتت من طيحت يم النهار. عمر مني الموت راوى الدهار. شنو؟ عمر مني الموت راوى الدهار. عمر شنو؟ شاهدت بعيونها قطع النحار، شاهدت بعيونها قطع النحار. تشوف جسمي الناس ماتت غريبة دينا. الله